الساعة صارت ب11. زين. ونفس الدقايق يمها. زين. يقولون هاللحظة ترى كل الأمان تلمها. قالت لي غمض، غمضت. قالت لي سولف لي قلت، وعلواها سان انطيتها. ما تدري لما غمضت بس هي اللي تمنيتها. نقطة نهاية الكل مضى وراس السطر خليتها، وحيل أنا متندم لين مو من وقت حبيتها. الله. ضحكتها خرخاشة الطفل أتونس بشوفتها، والعين ديرة من الخجل وتموت بصفنتها. جرت لي روحي بكل لطف بالكحلة من جرتها، ومن تمشي نوتات العزف تتلفت لمشيتها. وفد مرة زعلت وش حصل؟ غار الكمان ومن عرف قطعنا وتارة وزعل لما سمع نظرتها.